السلام عليكم، رجعنا معكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غنصايبو التصحيح ديال واحد التمرين ديال التكامل من وطني 2011. يعني هاد التكامل هذا كيكون ساهل، كتكون عليه نقطة ونص ساهلة. نبداو على بركة الله. التمرين كيقول باين ان اش دو اكس كتساوي 1/2 الالان ديال اكس أس 2 الدالة الأصلية للدالة اش دو اكس الالان ديال اكس على اكس. حنا كما كنعرفو الدالة الأصلية، شنو هي الدالة الأصلية؟ هي عكس الاشتقاق، يعني كاين اشتقاق، كاين الدالة الأصلية هي العكس ديالها. مثلا ناخدو كمثال عندنا واحد اكس الاشتقاق ديال هاد الاكس هي واحد، يعني هذه كتسمى مشتقة وهذه كتسمى دالة أصلية. يعني اكس كتسمى دالة أصلية وهذه كتسمى مشتقة، يعني تشقت من هنا. نمشيو على يعني العكس ديال اكس، يعني نشوفو هاد الدالة الأصلية ديال اكس. شنو هي الدالة الأصلية ديال اكس؟ شنو كنصايبو باش نعرفو الدالة الأصلية ديال اكس؟ هنا مثلا عندنا اكس، هنا اكس الأس ديالو شحال هو؟ واحد. كنزيدو عليه واحد وكنقسمو على هاد المجموع هذا، يعني جوج. يعني اكس أس 2 على جوج، اكس أس 2 على جوج. نكتبوها هنايا اكس أس 2 على جوج. نشوفو واش هي الا شقينا هادي واش غتخرج لنا اكس ولا لا. بغينا نشقو هادي، شنو كنصايبو؟ كنهبطو هاد الأس من هنايا، يعني جوج اكس، وكنديرو الشقاق ديال اكس بحال هكا. نكتبو هنايا، يعني بغينا نصايبو هاد المشتقة ديال اكس وكاري على جوج. كنهبطو هاد الأس من هنايا كتساوي، غادي نديرو لها مشتقة. هاد واحد على جوج كتخرج، حيت واحد على جوج يعني ما عندها ما تشتق. واحد على جوج حيت مضروب في هاد اكس وكاري. هاد الأس كنخرجو من هنايا، يعني جوج. هاد اكس كنقصو لواحد الواحد، يعني واحد الأس. في هاد الأس كنقصو في واحد، يعني كتبقى اكس أس واحد، يعني اكس أس واحد. وهاد الاكس كنديرو المشتقة زعما الاشتقاق. هاد اكس هادي كنصايبو الاشتقاق، كتبقى هي واحد، يعني هي جوج اكس على جوج. كنختزلو هادي مع هادي كتبقى لنا اكس، يعني هادي دالة أصلية لهادي، هادي دالة الأصلية لهاد اكس. ناخدو المثال ديالنا وهو قالك باين ان هادي هو اصلا كيعطي درجة، يعني هاد الدالة الأصلية كيقولك باين انها دالة أصلية لهادي. علاش؟ حيت هنا فين تحتاجها. مثلا ما خرجتيش هاد التمرين يمشيلك شي سؤال التمرين كامل غلط، ما خرجتيش هاد السؤال يمشيلك شي التمرين كامل غلط. يعني تكون عارف ان الدالة الأصلية هي هادي وغتخدمها هنايا. هذا هو علاش صايبو هاد باين ان. حتى هنا كيقولك باين ان، يعني باين ان كتفهم انها يعني غتساوي هاد الحاجة هادي. ما لقيتيهاش كتساوي واحد على جوج، اذا عندك غلط، عندك التمرين غلط. نبداو التمرين ديالنا. باين ان هادي دالة أصلية لهادي، يعني ناخدو هادي وغنصايبو لها الأصلية، ولا تاخد هادي وتصايب لها الشقاق وتلقاها كتساوي هادي اللي بغيتي، يعني لك الاختيار. بغينا مثلا ناخدو هادي ونصايبو لها الشقاق باش تعطينا هادي شحال كتساوي اش دو اكس. عندنا اش دو اكس كتساوي واحد على جوج الالن اكس وكاري. كما قلنا هنايا فهاد الاخر، يعني هذا السؤال، هذا المثال هذا اللي عطينا هنا بغينا نصايبو الاشتقاق لهادي، بغينا نصايبو الاشتقاق. غنخرج واحد على جوج خارجة، بغينا نصايبو الاشتقاق. غنصايبو الاشتقاق لهادي، وبغينا نصايبو الاشتقاق لهادي. كنهبطو واحد جوج وكنصايبو الالن ديال اكس، كنصايبو الالن ديال اكس الشقاق، يعني الالن ديال اكس جوج ناقص واحد،
ناقص واحد كنصايبو الاشتقاق، وكنصايبو عاوتاني الان ديال اكس بوحدها يعني بلا اشتقاق. كنصايبو الان ديال اكس باشتقاق يعني جوج ناقص واحد، جوج ناقص واحد كتبقى لنا واحد، كتبقى لنا واحد في الأس، يعني الان ديال اكس أس واحد، أس واحد كنصايبو الاشتقاق، وديك أس واحد عاوتاني كنصايبو الاشتقاق. هذا هو يعني المضمون. هنا كنشوفو واحد الاختزال، هاد الاختزال هو هذا. زيد الكمالة يعني الشق ديال الان ديال اكس، هادي خاصك تعقل عليها، ميمكنش يعني ميمكنش تفلت هاد المعلومة هي الان ديال اكس الشق ديالها هي واحد على اكس، واحد على اكس هادي خاصها تبقى عندك في عقلك، يعني مع التمعة بزاف غتبقى لك في عقلك. الشق ديال الان ديال اكس هو واحد على اكس، واحد على اكس الان ديال اكس، يعني هي الان ديال اكس على اكس، يعني لقينا الان ديال اكس على اكس هي المشتقة ديال هادي. إذن السؤال عندنا صحيح، يعني هذا هو السؤال الأول صحيح. نكملو السؤال الثاني. السؤال الثاني قالك بين أن، نحاول نزاد، قالك بين أن عطانا هاد التكامل ال ديال إكس على إكس تيتو إكس كتساوي واحد على جوج. طبعا هادي قلنا نحسبوها، يعني نبينوها أنها كتساوي واحد على جوج. نبداو على فاكسيلة التكامل. كما كتعرفو خاصكم كتحتاجو الدالة الأصلية، يعني كتخدمو بالأصلية، كتخدمو بتا حاجة كتخدمو غير بالأصلية. الأصلية ديال هاد الآلة ديال إكس على إكس كنا حسبناها في السؤال اللي قبل، يعني هي هادي هي. نحاول نكتبوها الأصلية ديال الآلة ديال إكس. ملي كنبغيو نصايبو الأصلية كنصايبو بين معقوفتين، يعني بحال هكا واحد على جوج الآلة ديال إكس وكافي، هادي هي الأصلية. كنحاولو نكتبوها بحال هكا، وكنصايبو ملي كنسدو المعقوفات هاد اللي كاينه هنايا كنكتبوها هنايا، وهاد واحد اللي كاين هنا كنكتبوها هنايا، يعني ماشي شي حاجة. هنا شنو غنصايبو في هاد الحالة هادي؟ يمكننا نخرجو واحد على جوج، يمكننا نكملو بها الحساب. إلا مثلا خرجنا واحد على جوج، حيت واحد على جوج ما يعني مفيهاش شي متغير ولا يعني ندير إكس وكاري واحد. هنا كنكملو الحساب عادي، هنا واحد على جوج، هنا كنصايبو يعني ديال او ناقص ديال واحد، يعني هادشي كامل ملي كنعوضو ب او ناقص هادشي كامل ملي كنعوضو بواحد، بحال هكا. الآلان ديال إكس وكاري ديال او، هنا كنعوضو ب او، إكس كنعوضوها ب او ناقص كنعوضو بواحد، الآلان ديال واحد وكاري، هنا كاين وكاري، يعني بحال هكا. وكنكتبو واحد على جوج، هنا كنصايبو بين قوسين حيت هاد واحد على جوج كنضرب فيهم كاملين. نكملو الحساب. الآلان ديال او كاري يعني شحال كتساوي هي واحد. علاش؟ حيت الآلان ديال او هو واحد، الآلان ديال او هو واحد او كاري على او كاري هي واحد، يعني هي واحد. نخليوها واحد او كاري نكملو بها الحساب. ناقص الآلان ديال واحد كما كتعرفو هو زيرو، زيرو او كاري مثلا، يعني بحال بغينا نبينو مزيان الحساب. واحد على جوج نضرب في واحد هي واحد على جوج. هكا كنكونو خرجنا السؤال الثاني، يعني السؤال الثاني بطريقة سهلة. نتمنى تفهموا. هنا السؤال الثالث قالك باستعمال مكامل بالأجزاء بين أن الآلان ديال إكس كتساوي واحد. هنا باستعمال مكامل الأجزاء، كما كتشوفو أنا في الآلان ديال إكس كتشوفو مثلا غير يعني كتشوفو غير الآلان ديال إكس هنايا، ولكن راه كاين هنا واحد يعني مضروب في واحد الواحد، وديك الواحد دالة يعني بولينوم كما كنقولو، دالة حدودية كتعرفوها. ديك الحدودية يعني فهاد الحدودية هادي كنحسبوها
كنحسبوها هي المشتقة وهذه كنحسبوها هي الأصلية. يعني مثلا بحال هكا باش نخرجوها على شكل مكاملة بالأجزاء كنحسبو واحد الجزء دالة أصلية وواحد الجزء دالة مشتقة وكنديرولهم العكس ديالهم. بحالاش مثلا بحال هكا عندنا واحد نضربها في الالين ديال اكس. هنا وحدة قلنا نحسبوها دالة مشتقة وحدة نحسبوها دالة أصلية. غنحسبو هادي الدالة مشتقة وهادي الدالة الأصلية. هاد واحد هي مثلا اي بريم اكس حسبناها هي المشتقة، يعني اي بريم اكس كتساوي واحد. وعندنا الالين ديال اكس حسبناها هي الأصلية، يعني في دو اكس كتعطينا الالين ديال اكس. هنا كنصايبو لهم العكس، هادي راه اي وهادي في. هنا كنصايبو لهم العكس كيفاش؟ يعني بحال هكا يعني هاد يو بريم غنرجعوها يو، يعني نصايبو لها الأصلية ديالها. الأصلية ديال واحد هي اكس، والمشتقة ديال الالين ديال اكس يعني في بريم اكس المشتقة هي واحد على اكس، واحد على اكس. هكا كنكونو صايبنا هاد المشتقة وهاد الآخر. دابا شنو غنحتاجو فيهم؟ غنصايبو واحد الطريقة. شنو نحتاجو فيهم؟ كنصايبو واحد الطريقة هادي في هادي يعني مضروبة وبالأصلية، يعني حيت هادي أصلية وهادي أصلية. نصايبو هادي في هادي يعني بالضرب وداخل المعكوفات ديال الأصلية ناقص هادي كنصايبو لها يعني حتى هي تكامل، حتى هي الانتجرال. بحالاش يعني مازال ما فهمتو تبعو معايا. اكس كنصايبو اكس كيما قلتلكم اكس الالين ديال اكس هادو كندخلوهم في الأصلية يعني حيت هادي أصلية وهادي أصلية باينة غندخلهم في الأصلية. نشوفو شنو عطينا هنايا. واحد عطينا واحد، يعني غنصايبو هنايا هنا واحد، باينة حاجة باينة. واحد ناقص كما قلنا واحد دي دو اكس، هادي كندخلوها في الانتجرال، يعني الانتجرال حتى هي بوحدها. هنا شنو غنصايبو؟ هادي باينة، هادي الأصلية ديال اكس كما قلنا هي اكس، الأصلية ديال واحد عفوا هي اكس، هادي باينة. غنكملو الحساب ديالنا. اكس الالين ديال اكس واحد ناقص هنا غنصايبو اكس، حيت علاش قلنا الأصلية ديال واحد هي اكس. علاش صايبنا هكا؟ هادي القاعدة، يعني ما يمكنش تبدل في القاعدة ما كتبدلش. نكملو الحساب ديالنا غيتعود دابايا. التعويض اللي غنصايبو دابايا هو هدايا نعوضو ناقص هدا عشان نعوضو واحد بحال هكا. الالين ديال الالين ديال ناقص واحد الالين ديال واحد ناقص القاعدة. هادي ناقص القاعدة، هادشي كامل كنجمعو بين قوسين. هادشي عارف لكم خافق شوية، ولكن هادي هي طريقة الخدمة، يعني ماشي مكاينش جمع، مكاينش زعما شي طريقة وحدة أخرى ساهلة. هادي طريقة الخدمة، طريقة وحدة كتكون. هنا ناقص واحد ناقص واحد. هنا كما كنشوفو الالين ديال واحد كتساوي الصفر، يعني هادي كتمشي للصفر. هنا الالين ديال واحد الالين ديال هي واحد، يعني الالين ديال هي واحد، كتبقى لنا هنا غير خاصكم تضبطو الحساب مزيان. ناقص زيرو يعني هي ناقص ناقص زائد، يعني ملي كندخلو هاد الناقص مع الناقص هي زائد واحد. هاد ناقص كتمشي مع كتبقى لنا واحد، يعني هادشي كامل كيساوي واحد. وهكا كنكونو سالينا الفيديو. الا بغيتو نزيدكم التمارين الوطنية السابقة اكتبوها في لي كومونتير.